أقول في مقطع قصيدة بعنوان أشواق. أردت أن أتكلم عن أشواق فأصبحت أشتاق إليك كاشتياقات الصباحات، واشتياق الأرض المطري، واشتياق البحر القمري، واشتياق النحلة الرحيق، واشتياق الطريق إلى الطريق. هل تعلمين بأنني أهتف وأهتف بعيداك في مقلتاك؟ أشواق يا حياتي، هذه أشواق تلبس لباسا ربيعيا تمسكني بيداها. هي شتاء الشمسي وشتاء الربيعي، فانقسم الصيف على ربيع مقلتاك، فأصبحت أحبك مثل العمل ومثل النجوم ومثل القمر. هل تعلمين يا أشواق أن أجمل هدية أذوقها بين عيناك هي كلمة أشواق؟ أشواق يا حبيبة قلبي، هل تعلمين بأنني أحب هذه الدنيا ثلاثة؟ من هي أمي، هي حواء، أمي وأم البشرية، أمي التي أنجبتني ثانية، والثالثة هي أمك وأمي. فانقسم قلبي في حبي حب أحب بحبك. هل تعلمين بأن أجمل وأحلى كلمة تنطقها هي أشواق؟ أشواق، هل تعلمين بأنك أشجار ونخيل حب أحب بحبك؟ هل تعلمين عندما أقف أمامك أقف ماذا؟ أقف على الدنيا في مساحة الدنيا. هل تعلمين بأنك عيني الأولى والثاني والثالثة والألف يا محبوبتي أنا؟ هل تعلمين بأنك أميرة قلبي واستيقظت من الحلم الجميل وتحققت الأماني؟ ليتها دامت أتراني طمعت في المنام حتى هاجر منامي، وعندما لقيت أشواق أصبحت كل أيامي وأحلاها. آخر كلام، ويبقى حبك فوق جناح الطيور، ويبقى هوايا في عالمي حبي عشقي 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 حبك في غرامي. آخر كلام، أحبك من قلبي إلى قلبي قلبي تقلباتي إلى قلبي قلبي إلى قلبك. سلام.